السلام عليكم، مرحبا بكم عسولة قلبي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بهاد la vidéo، بغيت نسبق لكم انا الاولى ان شاء الله لوبيا اكسبريس بلا تشمخ، بلا ما تشمخي. راكي جاية من الخدمة عيانه ولا جاية هكا ما تلفت لك في فطورك ولا عشاك، ولا بلا ما تشمخيها، بلا ما تخليها 24 ساعة و 48 ساعة و 4 ايام، وبلا ما ديري لها لا levure chimique لا بيكربونات لا والو. كيما راني غادي نحطها لك حبيبتي، تبعي الوصفة وغادي تنجح لك 100%. نبداو على بركة الله ونسمو بسم الله ونصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. جبت هنا اللوبيا تاعي انا هنايا، هذه فيها كيلوغرام، طيبتها على زوج، يعني فطور وعشاء وفطور غدوه من داك ان شاء الله نزيدو معاها كاش حاجة خفيفة، parce que ما غاديش حنا ياكل لك كيلو تاع لوبيا. اي هنا شا جبت؟ درت لها هنا شمختها، كيما نقولوا شللتها، ماشي شمختها، malgré راهي في l'emballage تاعها بصح شللتها. ها شوفوا هنا شللتها، غير تشليله خفيفة. وكي كملت شا غادي ندير هنايا حبيبتي؟ عفوا، شا غادي ندير؟ جبت انا la cocotte تاعي، شلت la cocotte تاعي ثاني هي، وحكمت هذيك اللوبيا فرغتها فيها. هاكا تشوفوا قلعت هذاك الماء اللي كشللنا به، وقضبت اللوبيا فرغت عليها الماء طابخ ça y est، ودرتها هنا فوق الغاز وخليتها تغلى لي غير الغليه الاولى ولا الزوجة. هنا الحاجة l'astuce اللي غادي نقولها لك، ديري الماء يغلي هو الاول، يعني البقراج عمرية ماء باش يعاونك في الطياب، باش يطيب لك اللوبيا بالخف. انا جبت الخضرة اللي كانت عندي، ما جبت من راسي، ما جبت حاجة جديدة ما والو، ما فيها لا لحم لا jambon لا والو، تبعي برك المراحل. جبت هنا حبه تاع زروديه اللي كانت باقية وحبه تاع طوماطيش طايبه مليح. هنا كثرت غير الثوم، وهذيك الحبة تاع البصله غير صغيرة شاو، هنا كثرت الثوم. تبغي تستغني على البصله استغني، بصح البصله تعاون في الحلاوة، تعطي البنه والحلاوه في هذيك اللوبيا. قلنا هنا ما فيها لا دجاج لا jambon. والحرور، اكدوا لي على الحرور. انا راني مطيبه الهريسه، خدمت الهريسه بهذا الجوية هذا الاحمر، خدمت به هريسه جات روعه، بصح راهي بعيدة باش نجبدها، راه بعيدة. هنايا غير وين غلات الغليه الاولى هاد اللوبيا، طفيت عليها ومشيت قست هذاك الماء، ياك قلعت منها les gaz تاوعها، parce que واعر وكان نطيبوها direct ندير لها المرقه تاعها ونبلع عليها تجي شابه، بصح تنفخ تضر المصارين. شا جبت هنايا؟ هذاك الثوم غادي نرابيه، وغادي نرابي هذيك الكروطه. ما كان تضحكوا على ال râpeuse تاعي، راها مسكينه في عامين عندي، راها كسم الهم معايا، ايا انقردت. ايا كي قلت لك هنا رابيت تفكرت وحده قالت لي الا ما تجبديش كيكوطه اللي شريتيها جديدة طيبي بها. يا بنيتي رانا مخلي الكيكوطه اللي كنا رانا مخليين ديك اللي ترابي جديدة، ديك l'appareil جديدة اللي كنا، يا تبرادي رانا نشرو في معين زعما الشابين la classe اللي كنا، ها باش ما يضحكوش علينا يقول لك معينهم ماشي شابين، راكي عارفين ياك يجوا من ديارهم محلفين ياك كلشي ينتبهوا له باش يعايروك. خلينا الكيكوطه الجديدة الحمراء اللي famille cocotte-minute، خليناها اللي كنا بيناتنا. نولوا للوصفة هذه ولا لغبه ريبوندي لك اختي. ايا هنا جبت المطابخ، رميت كلشي ضربه واحدة، ما قليت ما والو. درت هنا هذاك الثوم قريب 5 سنات تاع ثوم، والزروديه رابيتها، ماذا بيك يكون عندك بزاف، زوج حبات تاني معليش. ودرت هذيك البصله وهذيك الطوماطيش كلشي مرابي. درت هنا شوية زيت normal، هنا صايرة بدات تغلي، بدات تكتك. قلت لكم الماء طابخ، الماء مغلي يليق يكون كاين، كي تبدي توجدي فيها تكون كاينه. هنا صدقوني البنات كي نقول لكم لوبيا اكسبريس، لوبيا اكسبريس، يعني كي قعدت نفتش لقيت اللوبيا في المصروف قلت نجري direct، بديت نوجد فيها، شعلت الكاميرا تاعي وقعدت نصور لكم، ما بغيتش نزابي لكم هذا الفيديو. درت زدت معاه شوية زيت زيتون، درت هنا الفلفل العكري، درت توابل الخضر، وهنا درت فلفله كحلة، الفلفل الكحل الحرور، ودرت هنا التوابل الكبده راهم عندي انا هنايا درتهم. هاد les épices تنجمي ما ديريهمش ما ديريش، parce que ما عنديش السكنجبير وما عنديش الكركم، ودرت شوية زعفران وبلعت عليها. ناكد لكم نعاود لكم كي تبغوا طيبوا هاد اللوبيا الاكسبريس، البقراج تاع الماء تعمروه ما وتخلوه يطبخ. هي هنايا كي طيبتها بلعت عليها، خليتها واحد نص ساعة، نص ساعة خليتها طابت. ايوا وجبت خليتها نص ساعة. هنا remarquيتو بلي ما درتش الملح والحرور، خليتهم 10 دقائق التواله، ياك خليتهم 10 دقائق التواله. شوفوا هنا نص ساعة، شوفوا كي طابت. شاوه هنا كي زدت لها الملح وكان درته في الاول يكوبي لي الطياب تاع اللوبيا. وزدت هنا عفوا ربع مغرف تاع طوماطيش تاع قوطي. تبغوا ما ديروهاش ما ديروهاش، انا غير بغيت نديرها باش تعطيني هذيك يعني الحموضيه الشابة ديك. شوفوا هنا كي طابت، صاي هنا راهي طايبه ونص ساعة راهي طايبه. زدتها هنا قريب ربع ساعة، زدت لها الملح باش يدخل الملح مليح مليح، وزدت لها الحرور هذاك. قلت لكم الهريسه كانت بعيدة باش نجبدها، mais بالهريسه ثاني تجي بنينه. هنا شوفوا كي قعدت ربع ساعة من مورا من عاود قفلت عليها، شوفوا كيفاش. اضافه اللي زدتها من عندي هي الثوم، عاود زدت لها الثوم. اللوبيا تبغي الثوم، علاه الثوم تبغيه اللوبيا؟ هذاك الثوم يقلع هذوك les gaz اللي ينفخوا اللوبيا، يقلع هذوك les gaz اللي ينفخوا اللوبيا، على بها الثوم ضروري في الاخر. شاو هنايا ما تكونوش تكثروا تحركوا، يعني انا حركتها قريب لا تفتت لي زعما قريب وتولي لي حريره ماشي لوبيا. خلوا هذوك الحبات تاع اللوبيا، قلت لكم ما درت فيها لا بيكربونات لا خمارة. تبغي سيداتي ديري البيكربونات ولا خمارة كي ديريها في الاول، هذيك اللي تخاف. انا راني موالفه نخدمها كيما هكا، بصح اللي تخاف دير شوية بيكربونات ولا شوية خمارة تاع كاطو وتخليها غير 10 دقائق ولا 5 دقائق تغلي الغليل الاولى ولا الزوجة، وطفي عليها، تقلع هذيك الماء اللي طيبت فيه اللي فيه البيكربونات ولا الخماره، تقلع على جهة ودير ما واحد اخر déjà يكون واجد. قلت لكم اكدوا لي على الماء المغلي. السر اللي يعطيها البنه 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 هو زيت زيتون. كما شفتوني درت لها رشه شابه تاع زيت زيتون، même حتى العائلة تاعي كلاوها بزيت زيتون وجات بنينه ما شاء الله. قلت لكم درت فيها هاد المكونات، malgré ناقصين بزاف صوالح، ناقص الكركم، ناقص السكنجبير، يعني معليش باللي كاين ونخدموا صوالح. شوفوا كيفاش جات خاطره، جات عاقده، جات بنينه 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 ما شاء الله. اما جات شابه ولا لا؟ قولي الصح، ها قولي لهم جات شابه ولا لا؟ قولي الصح. جات شابه. قولي عاوديها. جات شابه والحمد لله. اي هاي قلت لكم ما جات شابه والحمد لله. المهم اللي طيبتها مصحتها، صدقوني جربوها ما راحش تندموا. شوفوا كيفاش جات خاطره. هاد la vidéo اللي لقيتها طرطق ب les j'aime، نسحق هاد la vidéo طرطق ب les j'aime. تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر، سلام.